من تعدادها النسوي شباب. يعني احنا بنخاطب النهارده احنا وصلنا لنقرب من 100 مليون، يعني بنتكلم 55 مليون نسمه في تعداد الشباب. ده بالعكس كل دول العالم بتحسبنا ان احنا عندنا 55 مليون شاب. فمن هنا جه دور الشباب او دور اهميه الشباب لدى القياده اللي بتقود البلد، لان مش هيعمل طفره النهارده غير هذا الشباب. ليه؟ لان في جيل اتكون النهارده من خلال الفتره السابقه، هنقول في ناس كويسين، ولكن في غالبيه الناس اللي موجوده في هذا الجيل اتربوا على حاجتين، ووصلوا سن النهارده احداث التغيير فيها يبقى صعب شويه. اتربوا على حاجتين، الحاجه الاولانيه النهارده الفتره اللي فاتت اللي عشناها في تاريخ وعمر مصر، الشباب اللي قاعد ده شاف النهارده تجريف لكل من هو عقل وفكر وعنده وعي، في تجريف للقيادات، ومش كل الناس النهارده كويسه اللي بتتولى رؤوس العمل في جهات معينه كتير داخل الدوله. وتشكل عندهم الوعي كمان ان هو في واسطه ومحسوبيه ومش عارف ايه، فطلع الجيل اللي موجود عدى ال 50 سنه اللي موجود ده هو تشكل وعي على كده، وما عندوش النهارده ثقه ان هو يبقى قياده وكفء وياخد مكان في حته معينه. النقطه الثانيه تشكل وعي على النقطه الثانيه، وهو النهارده المال هو سيد الموقف، الفلوس تمام هي النهارده اللي بتكون شخصيه البني ادم، ليس علمه، ليس ثقافته، ليس اي حاجه ثانيه. اللي عنده مال النهارده بتتفتح له كل ابواب الدوله، اللي عنده مال النهارده بيقدر يتعامل مع كل مؤسسات الدوله تمام اكتر من ثقافته وعلمه، فتشكل وعيهم على كده. الناس دي النهارده ما عندهاش القدره اللي تبني هذه البلد، فلازم كان نلجا لجيل محترم نظيف وعي لسه متجوز يقدر النهارده ينهض بالبلد دي من خلال ان لو هو هيبذل مجهود وهيبقى قياده كفء النهارده هيبقى ليه كفء هذه الدوله كقياده محترمه بعد كده. او النهارده مش كل حاجه فلوس، مش كل حاجه فلوس، جيل مؤمن برزق ربنا سبحانه وتعالى، والرزق مش فلوس، الرزق فيه حاجات كتيره جدا غير الفلوس. للاسف الجهاز الاداري للدوله والناس الكبار اللي فيه لا يعتنقوا هذا الفكر. الرزق عندهم فلوس، انا قاعد في مكاني عايز انمي اخد ايه من هذه الدوله عشان هو ده الرزق. لا، احنا عايزين جيل معانا يفهم ان الرزق النهارده صحه، يفهم ان الرزق ستر، يفهم النهارده الرزق نزوه صالحه، اولاد طالعين من صغر النهارده يستروك في دنيتك وما يفتحوكش وقت في الاخر الماده. عايزين جيل كده، وعشان كده النهارده ان احنا قلنا مش هيبني البلد دي غير شبابها يتعلموا صح ويثقفوا صح ووعيهم يتشكل صح عشان في الاخر يقدروا يصعدوا. طب احنا بنعمل ده وصادقين ولا بنقول شعارات؟ لا، انا بدعوكم طبعا تزوروا ديوان عام المحافظه، وفي نماذج النهارده مكناها من الشباب، بس انا ما اقدرش اعمل ده مره واحده اجي اروح كل شايل كل القيادات اللي موجوده ومسكن الموضوع شباب، يحصل دروب. لازم كل حاجه تبقى مدروسه، وازاي نطلع الشباب ده للقياده باسلوب مدروس ما يبوظش الصالح العام وما يجيش بالسلب على الصالح العام. انما عندنا ومكننا. طب ما انا عندي النهارده مدير الاداره العامه للتخطيط والاداره العامه كان بيمسكها في محافظه الشرقيه كل من عدى 57 سنه. النهارده على راس هذه اللي بيعمل ايه بقى؟ بيعمل تخطيط لخطه استثماريه لمحافظه قوامها 8 مليون فيها 17 مدينه وكيل حي، وبيقعد يتابعها خلال العام المالي متابعه دقيقه جدا. موجود معانا في القاعه؟ موجود؟ مش موجود. شاب النهارده عنده 36 سنه. انا النهارده اللي عامل لي متابعه كويسه جدا. انا جيت لقيت المحافظه النهارده متابعتي مع مجلس الوزراء
في رد على شكاوي اهالي الشرقيه 6%. يعني لو بيجي لي النهارده 100 شكوى في الشهر برد على كام؟ على 6 منهم، والباقي مرمين. النهارده اللي عمل لي طفره النهارده في المتابعه داخل المحافظه 2 موظفين بس، مش 10 ولا 20 ولا 30 موجودين. فين التاني؟ ده واضح. فين التاني يا مان؟ موجود يا فندم. فين؟ شاب زي ده برضه. دول اللي نقلوا محافظه الشباب من 6% ل 94%. ل 94%. انا عندي مدير صندوق الاسكان 39 سنه، عندي مدير الاداره الهندسيه المركزيه النهارده سيده متزوجه عندها 37 سنه، وعندي قيادات مدير اداره السياحه النهارده شاب عنده 31 سنه. فاحنا بنصعد القيادات الكفءه اللي عندها علم وثقافه، ولكن بالتدريج. احنا بنعمل ده. انا مكتبي ما فيهوش واحد النهارده معدي السن اللي انتوا شفتوه ده. تمام؟ ما عندي بقاش عندي النهارده وبناخد الناس الكبار بقى اللي هو تراهن بقى العمر، والقيادات اللي اتربت ثقافتها ووعيها على الحاجات المشينه بنسكنهم في وحدات محليه ووظائف النهارده لا تؤثر على خدمه حضرتك. يعني احنا في الاتجاه ماشيين ده. وعايز اقول لحضراتكم، طب هيدور في خاطرك انت انا النهارده ما بتستفدش مني ليه؟ انا برضه بعمل ده في حدود القوانين المتاحه ليا، ما اقدرش اخد واحد من بره الجهاز الاداري للدوله كشاب واخده اعينه النهارده في وظيفه. انا باخد موجود متعين اوريدي عندي، عشان بس ما تقولش ان انا النهارده ما احنا شباب ما بتستفيدوش منا ليه؟ انا استفيد من افكارك، استفيد النهارده من وعي من الفكر اللي انت بتقدمه، يبقى محل تقدير واعتبار نقد ننفذه. انما عشان اعينك على راس وظيفه لازم تكون موظف جوه الجهاز الاداري الدولي. فاحنا مقتنعين تماما بدور حضراتكم، مقدرينه ومسمينه تماما، وان هو مش هيصلح الحال ولا هيبقى 6% هيطلعوا 94 ولا ضرر. انا عندي النهارده من ساعه ما مدير الصندوق الاسكندي مفيش واحد في محافظه الشرقيه خد شقه بالواسطه او بالكوسه او المحسوبيه او لا يستحقها. ده حقيقه. مدير الاداره الهندسيه المركزيه النهارده مش هقول بقى كل الفساد اللي موجود في الاداره الهندسيه، ولكن بذلت مجهود النهارده ان في حاجات كتيره جدا تمام قلت وافترضنا ان احنا نقضي عليها. ليه؟ لان هي قياده واعيه ونظيفه ومتعلمه ومثقفه. ان شاء الله احنا ماشيين في ده بشكل جاد جدا، مش عشان نقول كلامه بس. النقطه الثانيه الثقه ما بين المواطنين والدوله وخاصه الشباب. الموضوع ده فرق كبير جدا معانا. فارق لان مهما الدوله تعمل وحضرتك النهارده المتبني لبناء هذه الدوله ما عندكش ثقه في دولتك وما عندكش ثقه في الناس التنفيذيين اللي موجودين، عمر ما هتكون البلد قائمه. وده هتحل لغز كبير جدا وهتوفر علينا مجهود كبير جدا جدا. لو انت النهارده تثق ان انا مش حرامي وبعمل لصالحك هتحل اشكالات كتيره جدا. لو انت تثق النهارده ان القائمين على امور هذه الدوله في التوقيت ده كويسين وبيعملوا الانجازات اللي احنا شفناها دي لصالح حضرتك ومستقبلك والجيل اللي بعد منك، هتحل اشكالات كتيره جدا. مش هنفضل نشكك في بعض كتير، مش هناخد 80% من وقتنا ان احنا نقعد نتحارب مع بعض ونضيع وقتنا النهارده في كلام ملوش اي لازمه. طب انا ادعي النهارده للقياده اللي في البلد واللي على راس النظام واللي موجودين في الحكومه والوزراء والناس اللي موجوده تتقي الله فيك وتتقي الله في الدوله. تمام؟ فلازم يحصل نوع من الثقه. احنا ممكن نختلف النهارده على اداء بعض الناس، ولكن نتفق انه مش حرامي، نتفق ان كل موارد هذه الدوله بتصرف عليها لصالح رفع خدماتها، نتفق النهارده ان هو بيبذل اقصى جهد عنده موجود تمام في حدود الامكانيات المتاحه ليه. لو احنا اتفقنا على كده هنحل ناس كتيره جدا. انما لو فضلنا النهارده احنا متشككين في بعض، انا بشكك فيك ان انت رؤيتك سطحيه النهارده ولا ترتقي ان انا اخد بيها،
وحضرتك تشكك فيها ان النهارده ان انا قاعد على المنصب ده للاستفادات الشخصيه. عمرنا ما نعمل حاجه طيبه لهذه البلد. انما لو وثقنا في بعض هتعرف ان انا بعمل لصالحك، وانا اثق فيك النهارده ان انت ابن كويس طالع بفكر كويس، ما تلوثتش لسه. تمام، نقدر مع بعض نحط ايدينا في ايدين بعض ونبني دولتنا. النقطه دي فارقه وتاثر معانا في العمل التنفيذي شويه. النقطه الثالثه، انا باكد على حضراتكم كل ما تبذله الدوله لتدبير تنميه حقيقيه واقامه مشروعات ومشروعات قوميه لصالح رقي وتقدم الدوله. احنا شفنا على النموذج اللي موجود ده انجاز تم في سنتين، تكلف مليارات الفلوس. ممكن نتفق او نختلف النهارده طبقا لرؤيتك، وانت لسه ما عندكش برضه الحس السياسي كله ومعكش خطوط ومقاليد اللعبه كلها عشان تقول هذه المشروعات النهارده بنعملها ليه؟ ما تيجي توفر لي فرصه عمل او تديني فلوس فوق المرتب. لا، على مستوى الدوله الموضوع ما بيتاخدش كده. على مستوى الدوله النهارده لازم يبقى في مشروعات خدميه وتنمويه تقدر توفر فرص عمل حقيقيه. الموضوع مش ان انا ادخل لك فلوس، الموضوع ان انا اعمل لك حاجه النهارده. انا بعمل محور قناه السويس بدون طرق النهارده ملوش لازمه. ما اقدرش اخد الحاجه اللي بتيجي في المواد المختلفه النهارده واوديها كل مدن الجمهوريه بدون طرق. تمام؟ ما اقدرش النهارده اعيشك عيشه كريمه النهارده والبنيه التحتيه النهارده انت بتشتكي منها. فده رؤيه النهارده بتضخ لصالح حضرتك وعشان الاجيال اللي جايه زي حضرتك كده ولا اقل منك سنا يلاقي له فرصه في هذه الدوله. انت من حقك كل الخدمات، من حقك كل الخدمات، ولكن النهارده احنا عشنا فتره والناس اللي مسكت مقاليد الامور النهارده ورثت موروث تقيل. تمام، عملت كم من المشاكل كثيره جدا، وموارد الدوله هي موارد محدوده او مش محدوده، هي دي كل موارد الدوله. الثلاث محطات اللي هيفتحوا بكره ويوم السبت ده مكلفين مبلغ كويس جدا. السبعه على السبعه اللي تنفذوا ال 14 مشروع هيبقوا متحققين قد ايه عشان نوصل ل 100%؟ 6 مشاريع. 6 مشاريع النهارده المحافظه وفرت اراضيهم، خدت اشتراطات الصحه والبيئه. الحمد لله رب العالمين من 4-5 ايام اتوافق على محطه البكرشه في مدينه الحسينيه والمكتب الفني لعمليات تصميمات، وان شاء الله هيبدا فيها العمل قريب، وان شاء الله وزير الاسكان هيدبر لها 350 مليون جنيه بتوعها. دي اول واحده في السته كمان. تمام. طب بقيه السبعه اللي هو جاري تنفيذهم ان شاء الله 31/3 في محطه مشتول السوق، دي محطه كبيره وعملاقه هنفتحها 31/3 بالاضافه لمحطه تل رار موجوده في مدينه اولاد صقر. يبقى دول 5 مشاريع من السبعه اللي جاري تنفيذهم ان شاء الله بنهايه شهر 3 يكونوا مفتتحين. هتبقى لنا محطتين، محطه ابو كبير وان شاء الله دي احنا لسه بادئين فيها العمل في 1/1/2017 ودي هتخلص ان شاء الله باذن الرحمن في 30/6/2018. زيها مدينه الزقازيق النهارده بدات تعاني من ضعف المياه، فدخلنا توسعه في العباسه ب 43,000 متر مكعب عشان لصالح مدينه الزقازيق عشان نحل الاشكاليه دي. المشروع ده هيكلف 95 مليون جنيه. ماشي. دي اللي انتهت 2016 اللي انا اتكلمت عليكم فيها ايه؟ دي محطه مياه العاشر. المحطه دي ب 2.2 مليار ودي المرحله الاولى منها. محطه مياه العاشر دي معموله على مرحلتين. اتعملت المرحله الاولى كلفت 2.2 مليار. دي هتعمل مدينه العاشر ل 20 سنه قدام. المرحله الثانيه ارضها موجوده جوه المحطه وبنيتها التحتيه وشبكتها اللي جايه من المركز وصلت المحطه، يعني هي تعمل فيها المرشحات والمروقات. انا بقيت خلاص بقى حريف ميه. تمام.
المشروعات دي واحده. النهارده معنى ان شركه الميه تاخد شهاده الايزو النهارده في المعامل والتدريب ده حاجه نفتخر بيها، ولكن تشوف رد الفعل من اهالينا بتوع الشرقيه تجاه شركه الميه، تقول الناس دول بقى ايه؟ جايين من داعش. لازم ندي للناس امل، لازم مش كل اللي موجود في شركه الميه كويسين، بس مش كلهم وحشين. استحاله النهارده الهيئه القوميه اللي بقى الشرب والصرف الصحي وشركه الميه يبقى عامله ده ويبقى كل الناس اللي فيها وحشه. استحاله. حضرتك هتشوف الكلام ده بعينيكم بكره. اللي جاري تنفيذه النهارده وده توقيت افتتاح 1/3 او شغل ده افتتاحها بكره ان شاء الله مع وزير الاسكان. دي كانت محطه 102 وصلناها ل 204,000 متر مكعب، يعني الضعف. وعملنا حاجه كويسه جدا عشان نبعد على شويه. احنا طورنا المرحله الاولى والثانيه بتاعت 102 بقت عاليه المستوى كانها لسه مفتوحه النهارده. كان فيها مشاكل في بعض الطلبات وبعض الشركات بقى كل ده اللي بعده. برضه دي هتفتتح بكره. دي كانت 34,000 متر مكعب في هي. ال 34,000 متر دول كانوا بيطلعوا ايه؟ والأوروبية فيها مشكله ميه، وديار ما فيهاش ولا محطه ميه. ديار بنبني بتشرب من الابار الارتوازيه، يعني مضخات من تحت الارض. النهارده احنا فعلناها وضفنا 68,000 متر مكعب، 34 يروحوا للوهميه و34 يروحوا لايه؟ لديار بنبني. يبقى احنا حلينا اشكاليه 3 مدن بالتوسعه اللي احنا عملناها دي. على فكره المشروع ده كان بدأ في فبراير 2016 وكان المفروض ينتهي بعد 18 شهر. يعني كان المفروض ينتهي امتى؟ كان في شهر 8 2017. احنا هنفتتحه بكره ان شاء الله. دي المحطه الثالثه اللي هي يعني فتحنا يوم السبت او لحد النهارده في مشروع السوق. دول جاهزين. اللي بعده مشروع السوق اللي هي 68,000 متر مكعب اللي تخلي مشروع السوق النهارده عندها ميه لمده 10 سنين قدام. تمام. هي والقراءه والطوارئ بتاعتها 31/3 ان شاء الله تكون مفتوحه. اللي بعده تل ربط فولاد صقر. دي 31/3 برضه بالمبالغ اللي احنا شفناها دي. اللي بعده في مأخذ لمحطه مياه شعفوره. ده احنا بنعمله لصالح محطه الميه بتاعت شعفوره. تمام. لان كان المأخذ القديم للاسف بيوصل ميه نسبه الملوحه فيها عاليه جدا، فاحنا غيرنا المأخذ كله عشان الميه اللي تبقى لاهالينا في الحسينيه الميه بتاعتها، وعملنا لها مروح كمان. هذا المروح احنا كنا فتحناه من 5 شهور لصالح بقى المروح والمأخذ. المروح كان مكلفنا 29 مليون جنيه، والمأخذ كمان ب 32 مليون جنيه لصالح محطه قائمه. اللي بعده محطه مياه كبير اللي انا كلمت حضراتكم فيها دي هتنتهي 30/6 وفعلا العمل بدأ فيها وبدأ الحفر. انا بعمل حاجه ال 34,000 متر مكعب دول ده انا بعمله المرحله الاولى، ولكن لما بعمل الاساسات في المحطه بعملها لمرحلتين. يعني حضرتك الحفره اللي في اليمين فيها اللي فيها الحفار دي المرحله الاولى. الحفره الشمال دي بتاعت المرحله الثانيه اللي هنبتدي نشتغل فيها بعد 30/6/2018. بس ال 34,000 يتكفوا بيه، وبنعمل التوسعه ان شاء الله بعد كده عشان تقدر كبير لمده 10 سنين قدام، عشان تبقى كبير مؤمنه وما تاخدش المنشاري لتر ميه. اللي بعد العباسه هي اللي احنا بنغذي بيها الزقازيق، ودي هتخلص برضه المحطه قائمه ولكن هنعمل فيها توسعات هتتكلف 95 مليون جنيه. اللي بعد المشروعات دي تكلفتها 1,346 مليون جنيه اللي جاي تنفيذها دلوقتي. اللي بعد اللي مطلوب ال6 محطات اللي انا قلت لحضرتك عليهم بكاشف 350 مليون جنيه، والحمد لله دي هتأمن مدينه صالح الحضر والحسينيه ومنشيه العمر، ودي الحمد لله خدنا الموافقه والفلوس موجوده وهنبدا العمل فيها باذن الرحمن. يتبقى بين ال5 مشاريع الاخرى دول اللي تعرفناهم على رئاسه الجمهوريه امبارح، بحيث الرئاسه تقرر لنا موارد الماليه دي. ماشي.
الخمس محطات دول عشان تبقوا عارفين فين بالظبط. ارجع تاني. اللورين في النهارده محطات قائمه، ولكن النهارده يعني عشان النهارده المدن بعيده عن بعضها والقرى بعيده عن بعضها، ففي بتبقى قريه النهارده على الاطراف لو انا ما اديتلهاش شبكات ممكن تكلفني لغايه 100 مليون جنيه. لو انا عملت لها وحده فائقه الجوده 5000 متر مكعب للقريه دي بس تقضيها وتعمل اكتفاء ذاتي 100% وكلفني 12 مليون جنيه. دول حلينا مشكلتهم ازاي؟ ان احنا جبنا 10 وحده فائقه الجوده عشان نحط الكائنات الصغيره دي فيها، او نحطها في الكائنات الصغيره دي. ماشي. ده اللي موجود في طريق زياد عشان مدينه المنشاه ابو عمر كان عندها محطه 17، النهارده تعداد الناس اللي زاد نخليها 34. من القمح النهارده وصلت لمليون نسمه. المحطه اللي عندها 86,000 متر مكعب من القمح السنه الجايه هتبتدي تشتكي بالميه. هتبتدي تشتكي بالميه. مش لما المشكله تحصل ابتدي انا اتصرف. انا وفرت ارض الكفر والمتفرج دي تمام، وبطالب النهارده الدوله ان هنعمل محطه ميه فيها هتقعد 18 شهر عشان لما تيجي تبدا المشكله يبقى في محطه اخرى ب 86 زيهم، يبقى مشكله مولى القمح هتتحل لمده 10 سنوات قادمه. دي الكيانات او الخطه اللي اتعملت لميه الشرقيه اللي تامنها وتخلي النهارده مفيش مدينه معتمده على ميه من مدينه ثانيه. ماشي. اجمالي التكلفه بتاع الست مشروعات دول عايزين دول ليهم مليار و260 مليون جنيه. يعني انا عشان احل مشكله الميه اجمع 3 ارقام على بعض كده وشوف حجم. يعني الدوله ضخت اول مره 3 مليار و355 مليون جنيه، المره الثانيه بتكلف مليار و246 مليون جنيه، المره الثالثه مليار 260 مليون جنيه. كل دي مليارات مين اللي بيجيبها ويصرفها؟ لحضراتكم الدولة. يبقى الدولة بتعمل ولا ما بتعملش في المجال ده؟ اعتقد لو الانسان علاقته بربنا كويسه هيكون مشكلين الدولة اللي معاه. بالنسبه لفكره الصرف الصحي، الصرف الصحي لازم تعرفوا حضرتك. بدأ أستاذي سيد محمود خلف، الدكتور محمود، اتفضلوا على المنصة عشان